يا الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. هاي حلة متاح. ذني هاي بزرة حلة راهمة، كلها راهمة، ما بيها طير اللي يغلط. هاي الطواير دليع مفرعات على خنجرليات. ذني بنات، هاي بناتين، هاي بناتين ذني قدامكم. ذني الزوج، هذا الزوج الثاني، هم طيرة مفرعة دلعة على هذا الخنجرلي. ذني بناتين بس قصص. ذن الزوج الثالث، هم طيرة هاي مفرعة على بدرنج هذا خنجرلي. ذن بناتين، هسه بس خلنا نفرهن لكم. ذن بناتين، هذا صفراوي وهذا جوزي، هذه قدامكم. ذن الزوج، هم صفراويات. هاي البنات، هاي الطيرة، طيرة مفرعة هاي، وهذا خنجرلي بدرنج يسمونه. وذن هم زوج. هسه اراويكم بناتهن. ذن الزوج، هاي هسه مثل ما تشوفون بالتصوير. هاي الطيرة هم دلعة، وهذا البدرنج هسه هن بيضات. وذن بناتهن مثل ما تشوفون بالتصوير، الطيور كلها غور وصفاروة. الله شاهد، طيور راهمة، بس راعيها صار عنده ظرف يريد يبيعها كلها هي وبناتها. مايتانا حتى على بناتها مايتانا لما يكبرن قال ابدا طلعهن لنا وبناتهن. ذن الزوج، هاي الطيرة، هاي الحمراء، وهذا الفحل، هذن بناتهن. هذا احمر وهذا الجوزي اغر. ذن الزوج حمر، هذا احمر، هذا مو شوف من قال ابيض لباكم بدرنج، وهذا الثاني اخوه. ذني امهاتهن، هاي الطيرة وهذا الفحل، فحل بدرنج، وهاي طيرة حمراء. ذن الزوج، هاي الطيرة الحمراء، وهذا الفحل، وهذا ابنهن تيك واحد. ذن الزوج، هذا شكري، هذا الشكري ابن جوازي، وهاي الطيرة الحمراء، هذا ابنهن وهسه بيضاء. هذا ابنهن، هذا شوفوه، هذا الأغر بعد صغير. وذن امهاته، وذن هم زوج الفوق هسه صعدلهن. ذن الزوج، هذا البدرنج، وهاي الطيرة القافة هسه من بيضة. وذن بناتهن، هاي بس وجوه، طيور كلها راهمة. هاي تقريبا البطن الثالثة، وطيور اعمارها صغار، طيور كلها راهمة ما بيها طير اللي يغلاط. ذن الزوج جواهن بيض، هذا الفحل خنجرلي، وهاي الطيرة جواهن بيض هسه يمكن انفخسات، لا شاد بيض. وذن الزوج هم جواهن بيض. ذني هذا الفحل وهاي الطيرة تونا، هاي باضن البيضة الأولى. ذن هسه مثل ما تشوفون، هاي الطيرة وهذا الفحل جواهن بيض، أول بيضة الحين. ذن زوج حمر راهمات، هذا الفحل وهاي الطيرة. وذن بناتهن، هاي بناتهن حمر. شاهد الله، لو مو ظرف ما يطلعن، بس عنده ظرف ويريد يطلع الحمام كله. مالت اخوي ظاهر الدون كلفني بالنشر مالتهن. هاي طيرة حمراء، وهذا فحل، هذين مات ابنهن.
هاي. وهذا الأحمر، هذا ابن الميت. ذن زوج هم حمر، يردن بيضهم ذن كلش واصلات. ذن زوج هم حمر، وهذا ابنهن جوان. هذا ابنهن، هذا قصة ابنهن. هسه مثل ما تشوفونه ذن امهاته. ذن زوج شكرية، هاي دقن مائية بالصفور. وذن بناتهن، ذن بناتهن مثل ما تشوفون. هاي ذبحني ذاب بعدنا طيرش. ذن بناتهن ذاب اكثر من مرة حنا هاي الطيرة. هذا واحد وهذا واحد، امرهم على هاي الفحل. اطيور راهمة لا تتعب ولا هاي. قراصات بيهن، كلها بيها قراصات الطيور، مرقمات يعني الطيرة والفحل. ذن زوج، هاي الفحل صفراوي. ذن زوج، وهاي الطيرة جوزية. ذن بناتهن، هذا صفراوي وهذا الجوزي. ذن زوج، هاي الطيرة الجوزية وهذا فحلها. هذا واحد مزروق جوان، هذا مو بنهن. هذا ابنهن الصفراوي، هذا زرقينه اشعل. هذا ابنهن الصفراوي. وهاي الطيرة ذاب بعدنا حني وذاب بعدنا صفراوي. هسه مثل ما جاي يشوفون بالتصوير الطيور كلها واضحة. ذن الله شاد، هاي دقنوا ماي الطيرة بالصفور. هاي الشكرية. من هنا ماكو بعد. يا علي انا اصعد لفوق لهاي الطيور. هاي هم كلها مرهمة وكلها جوا فراخ. تقريبا يطلع عن بال40 فرخة 39 فرخة جوا الحمام. هذا هسه جاي يزق يا بناته. هاي هسه مثل ما تشوفون كلها طيور مرهمة. هذا ابنهن، هذا الصفراوي ابنهن. هذا بس وجهه، هذا ابنهن. هذا تك واحد تكين بس واحد. ذن زوج اماتين. هاي الطيرة مهين بطرنقية. وذن بناتها، ذن اثنين بناتها. هذا واحد وهذا واحد. ذن بناتها اثنين. هاي الطيور مثل ما تشوفون هسه بالتصوير. هاي الطيور هي كلها هسه بيهن 8 شكريات، بيهن 3 شكريات طواير بنات صفر. دقنوا ماي هسه راوكم. هاي وحده من عندنا هاي المحلقه باخضر، اخذ ذيك المساع صورتها. هاي ماكو هنا. هاي الطيرة الشكرية هنا طلعها للتصوير. هاي الطيرة ذن بناته توهم فقسه. هاي حمام مشروط كله شد وبيض وفراخ وكل شيء. هاي اول فرخ لها توهم فقس. هذا ابن ذني، هذا صفراوي بس وجهه. ولو المقطع صار طويل بس حتى نوثقني لكم كله. هاي شكرية، هاي شكرية أمي. وذن بناتها، وين بناتها؟ وين؟
هذا واحد هنا تقعدها يمكن. هذا تك واحد. خنجر لا هذا يمكن جواه. هاي للتوثيق. هاي الطائرة يمكن جواها فراخ. لا ماكو جواه. ذن الزوج. هاي بنات حمر. هذا تك. هذا أغر. وهذا تك الثاني. هاي بنات الطيور. شاهد الله طيور كلها راهمة. يعني انا قلت تغلط بتك واحد بدرينج. تكين جوز تطلع وجوز مو غلطة. هذا تك هم احمر الهند. الحمام كله بقراصات يعني يرجع الطيرة على الفحل. كله بقراصاته. هسه صورتكم الطيور الكبار. ذن هنا هم زوج. هذا واحد. هذا واحد وهذا اخوه. هذا اخوه الثاني. هاي حمام بس الوجه مالته كله مرهم. هذا التك الثاني وين راح؟ هذا التك الثاني. هذا الحمام بيه 8 شكريات. بيه 3 شكريات من عندهم من ال8 بناس 0. حمام كله مرهم. خنجرلي على أدلى على أسمار. ما بيهن الطير اللي يغلط. حمام مشروط بيض وزق وفرخة وشرط فرخة حلوة. اللي يريدهن بخير ويدلل. صاحبين ظاهر صاحبنا ظاهر دون ويانا بالجروب. بس ما فارغ له يريد يطلع الحمام كله. هذا الحمام بين ذيك الطيرة محلقة الخضراء ومحلقة الزرقاء اللي بصفها. ذن الدقن وما هي هاي خوات ذيك الجوة بناس 0. ذيك الثانية محلقة الزرقاء. والباقي ذن الشكلات بنات جوازي. هذا الحمام مثل ما تشوفونه. اللي يريدين بخدمته فطور مناسبة. حياكم الله واهلا وسهلا بكم.